السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. في الفيديو هذا غادي نتكلموا على droit de charge et point de fonctionnement. تكلمنا في الفيديو اللي فات على droit de charge et point de fonctionnement في الريجيم ستاتيك، يعني فاش يكون عندنا واحد الجينيراتور دو كورون اللي هو كونستون. دابا في هذا الفيديو هذا غادي نتكلموا على droit de charge فاش يكون عندنا واحد الريجيم اللي هي ديناميك، c'est-à-dire l'existence ديال واحد الكورون ولا واحد الجينيراتور كي ديليفري ان طونسيون اللي هو فاريابل. دونك لا شيما ديالنا هي هادي، un générateur de tension constant, générateur de tension variable, un résistance RL ou la diode polarisée en direct. La même chose في cette vidéo غادي نحاولوا اننا نجبدوا la relation entre le courant qui passe dans la diode et le tension au bord de la diode. غادي نستخدموا la loi de May. donc هذا هو الاتجاه الموجب ديال la May. donc عطينا E de T plus E moins ID fois RL moins UAK est égal à 0. حيث أن E de T est égal à U max sinus oméga T. شنو باغيين حنا؟ باغيين le courant en fonction de la tension بالنسبة للديود. إذا ID يسوفي أنني نجيب هاد لابارتي هادي كاملة هنا وكنقسم على RL، كتعطيني ID est égal à moins 1 sur RL UAK plus E de T plus E sur RL. Voilà. بالنسبة غنديرو quelques approximations. quand sinus oméga T est égal à 0، فاش يكون عندنا السينوس ديال اوميغا تي كيساوي صفر، تتكون عندنا اي دي يتيكال موان 1 سور ار ال يو اكا بلس او سور ار ال. هذه لا دروات بحال لا دروات اللي كانت عندنا في لا دروات دو شارج اللي كانت عندنا في الريجيم ستاتيك. فاش يكون عندنا سينوس اوميغا تي يتيكال 1، هاد او دو تي شنو كتولي كتساوي او ام، يعني ان اي دي كتولي كتساوي موان 1 سور ار ال فوا يو اكا بلس او ام سور ار ال. بالنسبة للسينوس فاش يكون عندنا سينوس اوميغا تي ايتيغال موان 1، كيكون عندنا اي دي كيساوي موان 1 سور ار ال يو اكا بلس او موان يو ام سور ار ال. كيف كتلاحظوا ان ما كيكونش عندنا فقط ان سول droit de charge، تيكون عندنا plusieurs droits de charge، يعني ان يكون عندنا plusieurs points de fonctionnement. غادي نحاولوا اننا نتراسيو هاد لي 3 droits de charge. دونك اللي بالخضر هي لا كاركتيرستيك ديال الديود، هي اللي بالخضر. اللي بالحمر هما هاد لي 3 دروا اللي بالحمر هما لي دروا دو شارج اللي درنا دي ابروكسيماسيون. كيف كتعرفوا انني باش نتراسي دروا دو شارج كندير كنتراسي 2 بوين، كنعطي اي دي ايتيغال 0 كنعطي يو اكا ايتيغال 0، كنلقى ديريكتومون لي 2 بوين بحال الفيديو اللي فات. دونك يعطيونا هاد لي 3 دروا دو شارج، يعني ان لا بوين دو فونكسيونمون كومبري اونتر كوا، اونتر هاد لو بوين هادي وهاد لو بوين هادي اللي سميتها كومبري اونتر سيت بوين اللي هي ام1 و سيت بوين اللي هي ام2، يعني ان كومبري اونتر هاد يعني في هاد لا كورب هادي الليمونيه هنا فين كاينه لا بوينت لو بوين دو فونكسيونمون، يعني فاري، ما كتبقاش كونستون لو بوين دو فونكسيون، كتبقى فاري، كتبقى تطلع وتهبط طلع وتهبط ما بينات هاد لي دو بوين ام1 و ام2. علاش؟ لان لو كورون ديال يعني لو كورون انتر لو كورون كي باس دون لا ديود و لو طونسيون او بون دو لا ديود اي فاريابل. هو هذا اللي رسمته بالصفر، هذا هو لو كورون وهذا هو لو طونسيون، يعني ان لو طونسيون او بون دو لا ديود و لو كورون او بون دو لا ديود، يعني لو طونسيون اللي كيدوز او بون دو لا ديود و لا كورون اللي كيدوز في لا ديود اي فاريابل، وبالتالي لو بوين دو فونكسيونمون كتفاري ما بين M1 le point M1 et le point M2. Donc le point de fonctionnement est caractérisé par la courbe M1 M2، يعني ان M2T كيكون عندها واحد يعني les deux coordonnées V de T sur I de T
وهاد في دو تي سور اي دو تي كيكونوا يعني لو بوين دو فونكسيونمون كتكون ما بين ام 1 و ام 2 يعني كيكون لو بوين دو فونكسيونمون فواحد لانستون تي مثلا هنا وكنشوف يعني لي كوردوني ديالها في يو ا كا وفي اي دي فوالا. غادي نتكلموا على جوج الحوايج مهمه ايضا سي لا ريزيستانس ستاتيك دو ديود et la résistance dynamique. تتكلموا على la résistance statique في la régime statique. فاش تكون عندنا la régime statique c'est-à-dire فاش يكون عندنا واحد le générateur de tension اللي هو constant délivrer un tension اللي هو constant. On parle de résistance statique quand on a la régime statique. و la résistance statique شنو كتساوي يعني le coordonnées ديال le point de fonctionnement في la tension يعني UAKF و sur IDF. هذه كيفاش كنحسب لا ريزيستانس ستاتيك. نقدر نقول لك عطينا لا ريزيستانس ستاتيك دونك كتمشي كتحدد لو بوين دو فونكسيونمون كدير الكوردوني ديالها في لا طونسيون ومقسمه على الكوردوني ديالها في لو كورون حيث ان لو بوين دو فونكسيونمون بطبيعه الحال هي الانترسيكسيون ما بين لا دروا دو شارج ولا كاركتيرستيك ديال الديود. بالنسبه لا ريزيستانس ديناميك on parle de la résistance dynamique quand on a la régime dynamique est égal à l'inverse, c'est le signe de l'inverse, est égal à l'inverse de la pente, de la tangente de la courbe M1, M2, l'intervalle de point de fonctionnement. يعني شنو باش نحدد يعني la résistance dynamique كنجي الشكل اللي فات هذا فوالا وكنجي لهاد لا كورب هادي وكنرسم لا طونجونت ديالها. هاد لا كورب اللي فيها لو بوين دو فونكسيونمون كنرسم لا طونجونت هو مثلا هذا اللي بالابيض كنرسم لا طونجونت وكنحدد لا بونت ديال هاد لا طونجونت. لا بونت راه كيف كتعرفوا غتكون كتساوي دلتا اي سور دلتا في يعني كنحدد دو بوين كينتميو لهاد لا طونجونت وكندير لا فارياسيون ديال اي سور لا فارياسيون ديال في. هادي لا بونت و لا ريزيستانس ديناميك كتساوي 1 sur la pente كتساوي دلتا V sur delta I. J'espère que vous avez aimé cette vidéo. Si vous avez aimé cette vidéo, c'est استفدتوا منه يعني please partagez le vidéo باش انه كتحفزوني يعني ندير d'autres vidéos et merci pour votre attention. Bye bye.